السلام عليكم ورحمة الله خوتي، كالعادة السيارات المتوفرة للشحن بعد العطلة الصينية مباشرة بإذن الله. نبدأ بمحبوبة الشعب الجزائري، عندنا Lifan، Lifan X3 Pro manuel بال toit international، فيها ثلاثة ألوان، فيها ال black، gray وال silver، الأسود والرمادي والفضي. السومة تاعها ال gris كيما المعروفة، هذيك la couleur المعروفة تاعها الباهية، هذيك ال gris اللي راح ال bleu، ما نعرف كل واحد كيف يشوفها. هذيك السومة تاعها 235 مليون واصلة بدون جمركة. عندنا ال black وال silver 239 مليون واصلة بدون جمركة. كي دير la commande درك، الشحن بين le 23، le 24، le 25 بإذن الله تعالى. كي دير la commande بعد العطلة الصينية، راك تستنى سمانة 10 أيام يتم الشحن تاع السيارة تاعك بإذن الله. مرحبا بكم خوتي، الشحن من الصين، السيارات ليست متوفرة في الجزائر والأسعار بدون جمركة.